Salut chers élèves, j'espère que tout le monde va bien. Aujourd'hui, nous allons faire une séance concernant la partie entière. هذه واحد la notion اللي مفروض les élèves ديال première année bac sciences maths يكونوا عارفين. D'accord? Voilà, donc je vous donne la définition. Quel que soit x appartient à R, il existe un n appartient à z, ça veut dire il existe un entier relatif, tel que quoi? Un x, il est compris entre n, x supérieur ou égal à n, et x inférieur strictement à n plus 1. Donc, c'est la définition, ou bien la proposition, il est toujours vrai. Un nombre réel, toujours à deux entiers consécutifs. N ou n plus 1, ce sont deux entiers consécutifs. D'accord? X supérieur ou égal à n et x inférieur strictement à n plus 1. D'accord? Très bien. L'entier relatif اللي مكتوب هنايا ومكتوب هنايا هذا كنسموه لا بارتي انتيير ديال اكس كيتسمى لا بارتي انتيير ديال اكس وترمزوا ليه بهذا الشكل في هذه الحاله ان غادي نقدروا نكتبوه كومسا ان كتبوها على هذا الشكل هذه شنو تتقرا لا بارتي انتيير دو اكس او بيان نقدروا نرمزوا ليه بهذا الشكل هذا حتى هاد ليكريتور بلي كروشي بحال تتقرا لا بارتي انتيير دو نومبر اكس تري بيان غنعطي دي زيكزومبل باش تفهموا مزيان لا بارتي انتيير جيت سولتكم الله يرضي عليكم على البارتي انتيير ديال 7.2 La première chose à faire, هو نشد 7.2 نحصرها بين deux entiers consécutifs. On a 7.2 et il est compris entre 7 et 8. هنا درت strictement وهنا عندي inférieur égal. هنا لما تنقول x في هاد البروبوزيسيون راه قلت x supérieur ou égal. Soit كانت supérieur strictement à n ou bien égal. ديما تتبقى هاد l'encadrement صحيح. إذا 7.2 compris entre 7 et 8, deux entiers consécutifs. Donc la partie entière de 7.2 هو هاد l'entier اللي كاين هنايا. D'accord? هو أقرب entier relatif ل 7.2 تيكون صغر منه. هو 7. دونك ديما تنكتب هاد العدد اللي كاين هنا à gauche. نمشي عاوتاني اكزومبل واحد آخر. بغينا لا بارتي entière ديال راسين 3. تنعرفوا ان غاسين 3 نقدروا نكادروها بين 1 و 2 علاش لانه غاسين 3 تقريبا 1 شحال الا استعملتو الكالكولاتريس داكوغ وبالتالي لا بارتي انتير ديال غاسين 3 راه هي 1 دونك نقدر نجي نكتب 1 داكوغ الا سولتكم على البارتي انتير ديال موان 5.4 اول حاجه نجي نكتب اون موان 5.4 اللي كومبري اونتر كوا موان 5 et موان 6 وهنا الا هنا شنو غادي تكون لا بارتي انتير ديال هذه هي موان 6 ها هي فين هي الا سولتكم على لا بارتي انتير ديال قبل ما ندوز هاد ليكزومبل اللي غادي نعطي دابا لا بارتي انتير ديال 8 في الحق هاد لا بارتي انتير راه ديجا قريتوها ناخذ غير مثلا ليكزومبل ديال هاد النومبر ديسيمال ان نومبر ديسيمال سي ان نومبر ريال داكوغ 7.2 ديجا كنتو ميم حتى في الابتدائي ملي تتعطاكم مثلا واحد نومبر ديسيمال هاد العدد اللي كاين هنايا على اليسار ديال هاد اغوش ديال هاد الفيرغول كنسموه لا بارتي انتير دو سو نومبر وهاد العدد اللي تيكون كيتسمى لا بارتي ديسيمال دونك هادو مصطلحات ديجا شفتهم في الابتدائي غير هو ابتداء من الليسي كتبدا يتنظم الديفينيسيون ديال لا بارتي انتير دونك نرجع ل 8 لا بارتي انتير ديال 8 تنعرفوا ان 8 il est compris entre 8 داكوغ وهنايا غادي ندير 9 دونك ما نقدرش ندير 8 كبر من 7 الا درتي هنا 7 ولا خصك هنا دير 8 الا جيت باغي دير بحال هذا 8 وتجي هنا دير 7 وهنايا الا جيت دير 8 دونك هذا راه سي فو علاش لانه هنا عندنا هاد البلاصه ديما خص تكون ستريكت مي هنا كاين احتمال تكون لي قايد دونك من الاحسن ندير هاد لونكادرومون هادي اما هادي نو دونك 8 il est compris entre 8 et 9 donc la partie entière غادي تكون هي 8 et d'ailleurs la partie entière ديال شي بصفة عامة اعتبروها كقاعدة la partie entière ديال شي انتي ناتوريل ou bien انتي relatif ديما سي لوي ميم la partie entière ديال موان 7 سي موان 7 la partie entière ديال 0 سي 0 la partie entière ديال 9 سي 9
D'accord, très bien. D'abord, شفنا la définition ديال la partie entière. D'accord. غير باش قبل ما ندوز هاد l'exercice غادي ننظم هاد البروبوزيسيون اللي قلنا توجور في نقدروا نكتبوها كوم سا. Alors, quel que soit x appartient à R, d'accord. ديما x il est compris entre quoi. هنا عندنا inférieur égal وهنا عندنا inférieur strictement. compris entre واحد العدد اللي قلنا شنو سميتو لا بارتي اونتيير ديال x. دونك نقدروا نكتبوها ديريكتومون لا بارتي اونتيير ديال x وهنا لا بارتي اونتيير يعني هاد العدد لا بارتي اونتيير ديال x بلس 1. اذا هذه الله يرضي عليكم قاعده تحفظ هذه في اي اكزرسيس شفتي عندك فيه لا بارتي اونتيير اول حاجه تفكر فيها هي هذه خصك تكون حافظها. اي اكزرسيس كيف ما بغات تدخل الكيستيون غير شوف لا بارتي اونتيير هذه خصها تطيح لك في بالك خصك تكون حافظها يعني وتحاول توظفها. داكوغ تري بيان. Maintenant je passe à l'exercice ونتمنى ان شاء الله تفهموا معايا. دونك هادو parmi les questions اللي مفروض انكم تكونوا عارفين تجاوبوا عليهم لي كيسيون لي بلي كوني في لا بارتي اونتيير. دونك الكيسيون الاولى مونطري ان البارتي اونتيير ديال غاسين ان او كاري بلس 1 كتساوي ان. فوالا هنا راه عطوني مساعده شتي مادام عطوني البارتي اونتيير شحال تساوي ساعدوني. علاش؟ لانه هنا خصني نبين باش نبين هاد المونطري هادي خصني نبين ان هاد الغاسين محصور بين ان و ان بلس 1 لانه عطوني ان هي البارتي اونتيير. اذا هنا في هاد الكيسيون الاولى il se fait de montrer que هذاك غاسين n au carré plus 1 compris entre 1 و 1 plus 1 حتى إلا كانت هنا ايغاليتي ما عندناش مشكل. داكوغ. دونك إلا قدرت أنا نبين هادي راني جاوبت على لا كيسيون ديالي. علاش؟ لأنو البارتي اونتيير ديال هذا بويسكو هادو راه سو سون دو زونتي كونسيكوتيف إذا البارتي اونتيير ديال هادي غادي تكون هي ان وبالتالي غنكون جاوبت على لا كيسيون. داكوغ. المشكل هو ملي تيعطيني في لا كيسيون تيقول لي ديتيرمين لا بارتي اونتيير ديالها وانا خصني نوصل لان. هنا في هاد الحاله الا ما عطونيش لا بارتي اون شحال تساوي هنا تنحاول هذاك الشيء اللي كاين هنا لداخل نحاول نونكادري بين واحد دو زونتي كونسيكوتيف. هادي هي الفكره. تري بيان. كيفاش غادي نبين هادي؟ نقدر ملي تنبغي نبين هادي نقدر نمشي للوسخ ديالي. شنو تنمشي ندير؟ شوفوا الله يرضي عليكم كناخذ هادي غنخدمها بليكيفالونس الوسخ ديالي نمشي ندير انا خصني نبين هادي ياك دونك نمشي بليكيفالونس حتى نوصل لواحد الريزولتا توجور فاي بالتالي نستنتج ان هاد فاي وصافي راني جاوبت. دونك نرفع كلشي او كاري شتولي عندي هنا ان او كاري هنا ان او كاري بلس 1 تيكون عندنا غاسين اول فكره نفكر فيها هي نرفع او كاري وهذه تولي عندي ان بلس 1 لو تو او كاري. تري بيان. ان او كاري inférieur strictement n au carré plus 1 هذه identité remarquable n au carré plus 2n plus 1 بعد تتبدي n au carré كاينه هنا وهنا وهنا دونك غنقص هاد n au carré من هاد البلايص بثلاثه. هنا ندير موان n au carré يبقى ليا 0 هنا موان n au carré يبقى ليا 1 وهنا موان n au carré تبقى ليا 2n plus 1. هنا الا لاحظتي مزيان هاد الريزولتا هادي راه يلي توجور فاي. علاش؟ تنعرفو أكبر من زيرو بقى غير تجوستيفي أن ان صغار من دوزيام بلس ان وباش نجوستيفي أن ان صغار من دوزيام بلس ان يسوفي ديرو غير ديفيرونس خود دوزيام بلس ان هذا عدد كبير ديرو الموازا تبقى ليك دوزيام و دوزيام راه يلي سوبيريور ستريكتومون زيرو. علاش؟ لأن ان ابارتيان ان ايطوال لأن ان ابارتيان ان ايطوال عاطينا ليا في ليكزارسيس. داكوغ. فوالا سينو تقدر مثلا هنا تحيد بالك كاين هنا تقدر تحيد موان من هادو بثلاثه دونك زيرو موان تبقى لي موان ان موان دونك تبقى زيرو وهنايا حيدنا تبقى لي دوزان. هنايا لي بلو كلير زيرو راه كبر من موان و دوزان كبر من زيرو. علاش؟ لانه ان ملي تنقولها بارتي ان ايطوال راه ان تتكون سوبيريور ستريكتومون زيرو بالتالي ضربت هنا فوا دو هنا فوا دو تولي عندي دوزان راه كبر من 2 fois 0 sur 0 دونك غتكون هادي فيريفيي وهادي راه ديجا فيريفيي. دونك وصلت لواحد البروبوزيسيون اللي هي توجور في وبالتالي هادشي اللي انطلقت منه راه يلي توجور فاي. دونك حنا سوا نقدر نجي نكتب اون ونمشي بلي كيفالونس ونقول دونك هادي راه عندي صحه وبالتالي لا بارتي اونتيير ديالي هادي هي ان ولا نقدر نشد هاد ديمونستراسيون ونقلبها نبدا من التحت ونوصل لهنايا. داكوغ.
اما ننطلقوا من هنا باش توصلوا هنايا، ولا نقدروا ننطلقوا غير من هاد لابارتي هادي من هنايا نوصل، لانه هادي تاهي راه تري كلير. دونك نقدر نجي نكتب ديريكتومون فوالا. دونك اون نقدر نطلق غير من هنايا، داكوغ. من هاد البلاصه هادي راه تري كلير انه هادي راه باينه. On a 0 ou bien 1 compris entre 0 et 2n plus 1. Facile à démontrer. Facile à démontrer. تنقول facile à démontrer بالنسبة لكم نتوما. واحد أكبر من 0 واضحة، وبالنسبة لواحد صغر من 2n plus 1 بينو غير بالديفيرونس ولا بالإيكيفالونس، وحتى هي راه متلقاوش فيها مشكل. فوالا. هنا كان اللي قبل ما نبدا نجي نكتب بعدا سوا ان ابارتيان ان ايطوال، حنا خدامين افيك ان ابارتيان ان ايطوال. دونك عندنا هادي، من بعد من هنا غادي نطلع هنايا. شنو عندي هنا؟ عندي ان او كاري ضافت، دونك غنضيف هنا ان او كاري، هنا ان او كاري، يعني بحال شنو ندير؟ غير البرهان شديتو قلبتو وصافي. دونك تولي عندي 0 بلس ان او كاري، ان او كاري بلس 1 ثم ان او كاري بلس 2n بلس 1، يعني غير ضفت ان او كاري لي كوتي كاملين. هنا ايكيفالون ان او كاري، هنا ان او كاري بلس 1، وهنا هادي ايدونتيتي ريماركابل سي ان بلس 1 لو تو او كاري. تري بيان. هنا نقدروا ندخلوا الغاسين على هادو كاملين، تولي غاسين ان او كاري، هنا غاسين ديال ان او كاري بلس 1، وهنا غاسين ديال ان بلس 1 لو تو او كاري. من بعد شنو يولي عندي هنايا؟ ان اللي بوزيتيف لانه ابارتيان ان ايطوال، وبالتالي دو تحيد مع غاسين تبقى لي ان. هنا تبقى لي غاسين ان او كاري بلس 1، وهنا ان بلس 1 اللي بوزيتيف، دونك هاد دو تحيد مع غاسين تبقى لي ان بلس 1. دونك جي ديمونطري هداك الشيء اللي كنت كنقلب عليه، وبالتالي هنايا نقدر نستنتج دونك لا بارتي اونتيغ ديال هاد العدد اللي كاين هنا داخل هو هاد العدد. لا بارتي اونتيغ ديال racine ديال n au carré plus 1 c'est n. autant qu'on جاوبت على la question. d'accord. c'est bien. question 2 الله يرضي عليكم بنفس الطريقة غادي نمشي نبين ان لا بارتي اونتيغ ديال الغاسين كتساوي n plus 1. يعني هنايا شنو خصني نمشي ندير؟ خصني نمشي نبين ان هاد الغاسين محصور بين n plus 1 ولونتي اللي تابع ان بلس 1 اللي هو شنو هو؟ اللي هو ان بلس 2. نفس ديمونستراسيون غادي ديرو وما تلقاوش مشكل. اللي لقى شي مشكل في الكيسيون 2 يتواصل معايا باغ واتساب، راه تلقاو لي النيميرو التليفون ديالي راني واضعو في واحد العدد ديال لي فيديو. تواصلوا معايا وهاديك الساعه راه ان شاء الله. غنمشي للكيسيون 3. في الكيسيون 3 شنو عندنا؟ montrer que quel que soit x appartient à r، عندنا لا بارتي اونتيغ ديال x راه محصوره بين هاد لي دو اكسبريسيون. تري بيان. دونك هنا شنو غادي ندير بالنسبه لهاد الكيسيون هادي؟ on a ou bien on sait، وهادي قاعده عندنا quel que soit x appartient à r، تنعرف ان x il est compris entre la partie entière ديال x، هادي خصها تحفظ هادي، et la partie entière ديال x plus 1. très bien. c'est-à-dire quoi؟ c'est-à-dire هاد لونكادرون نقدروا نفرقوها سو فورم دي زينيغاليتي. نقدر نكتبها لا بارتي اونتيغ ديال x صغر من x اي x inférieur strictement à la partie entière ديال x plus 1. c'est-à-dire ex باغي خصني نوصل لهاد لونكادرون، دونك ex غادي نخليها صغر من موان x اي هاد لو 1 نجيبو هنايا، دونك الا حولت 1 جهه الاخرى يولي موان 1 x moins 1 inférieur strictement à la partie entière de x. c'est bon. c'est-à-dire تتبان لي هنا ex راه inférieur à x، d'accord، وهنا تتبان لي x supérieur à x moins 1، دونك نقدر نكتب كوم سا، وبالتالي تنكون حصلت على داكشي اللي بغيت. ex il est compris entre x et x moins 1، d'accord. هنا بيان سور عندنا ليغاليتي. فوالا نقدر نكتب هنايا دونك فوالا، و تنكون جاوبت على لا كيسيون ما فيهاش مشكل. نمشيو للكيسيون 4. ناخدو شي ورقه. فوالا دونك بالنسبه للكيسيون 4 شنو غادي نديرو فيها؟
شنو قال لي montrer que quel que soit n p appartient à z au carré n plus 1 supérieur strictement à p équivalent que n supérieur égal à p. هنا عندنا strict وهنا عندنا supérieur égal. Très bien. Donc كنمشي بالايكيفالونس نقدر نطارق منه نحاول نوصل لهاد الريزلت. دونك غنجي بعدا نكتب soit n p appartient z au carré. Donc je commence par ici. Donc عندنا n plus 1 supérieur à p. Équivalent de dire quoi? نقدر بعدا p نجيب الجهة الأخرى شتولي عندنا n moins p. Donc تنحاول نشونجو لو سين plus هاد لو 1 supérieur strictement à 0. Très bien. ملي تيكون عندنا واحد لونتي supérieur strictement à 0 يقدر هذاك اللونتي يقدر يساوي واحد. داكوغ؟ بمعنى هنا نقدر هاد لينيغاليتي نكتبها كوم سا n moins p plus 1 تقدر تكون supérieur strictement ou bien égal à 1. داكوغ؟ تيكون هذا لأن هذا نقدر نعتبره اونتي غولاتيف لأن هذا اونتي وهذا اونتي وهذا اونتي دونك نقدر نعتبر هاد ليكسبرسيون اونتي غولاتيف. ملي تيكون واحد لونتي غولاتيف supérieur strictement زيرو دونك كاينة إمكانية أنه يساوي واحد دونك نقدر نكتب لنا لونتي لي supérieur égal à 1. Et par la suite هنا هاد لو 1 غادي يمشي مع هاد لو 1. داكوغ شتبقى ليا؟ غتبقى ليا seulement n moins p لي supérieur égal à 0 c'est-à-dire que n moins p الجهة الأخرى تولي n supérieur égal à p et voilà nous وصلت للطرف الآخر و تنكون جاوبت. Donc question très simple. نمشيو ل question 5. Montrer que quel que soit x appartient à R, quel que soit p appartient à z, p c'est un entier relatif, la partie entière de x plus p, il y a la partie entière de x, sachant que x c'est un nombre réel, plus p, les rois c'est l'entier relatif. On va dire c'est de la démonstration. On sait que حنا تنعرفو أنه quel que soit x appartient à R, x sera compris entre quoi? Ex ou pardon ex plus 1. D'accord? إذا أنا باغي نوصل لهاد الريزلت هادي شتي ملي تيقول لي بين هادي شنو خصو يبان ليا؟ يعني هنا خصني نمشي نمونطري هادي خصني نمشي نبين أن إكس بلس بي قال لي لا بارتي أونتيغ ديال إكس بلس بي هي هاد ليكسبرسيون ياك يعني خصني نمشي نبين أن إكس بلس بي إلي كومبخي أونتر أو إكس بلس بي. هنا تقدر تكون عندنا إيكال معندناش مشكل سواء كانت عندنا انفيريور ستريكتومون ولا انفيريور إيكال. وهنا الجهة الأخرى خص تكون هادي زائد واحد يعني أو إكس بلس بي بلس 1. دونك انطلاقا من السؤال تيبان ليا شنو خصني نديمونطري لأنه لا بارتي أونتيغ ديال هادي راه هي هاد ليكسبرسيون لي كاينة هنايا. داكوغ؟ إذا أنا قدرت نبين هاد لونكادرومون راه سي فين نكون جاوبت. أنا غادي تنعرف هادي قاعدة عندي. داكوغ؟ نشوف كيفاش ندوز من هنا لهنا. إكس هنا عندنا لونكادرومون ديال إكس هنا عندي لونكادرومون ديال إكس بلس بي دونك نقدر نزيد هنا بي وهنا نزيد بي وهنا بي دونك شنو يولي عندنا؟ دونك غتولي عندي أو إكس بلس بي هنا إكس وهنايا غتولي عندنا أو إكس بلس بي بلس 1 ومن بعد هنا تولي عندنا أو إكس بلس بي باردون هنا واحد بلس بي نسيتها مدرتهاش إيكال إكس بلس بي وهادي نقدر ندير واحد بارونتيز هنايا غير باش تبان ليا. فوالا دونك دابا شنو خصني ندير؟ هنا نقدر ندير واحد الأقواس إلا قدرت نبين أن هاد الشي لي كاين أونتر لي بارونتيز راه سي ان اونتي غولاتيف دونك غتكون يكون في هاد الحالة أن هاد العدد هاد ليكسبرسيون هاد العدد كامل لأنه هاد ليكسبرسيون راه عدد سي ان اونتي وهذا راه سوسون دو زونتي كونسيكوتيف. هاد العدد بليس هو نفسه زائد واحد دونك راه سوسون دو زونتي كونسيكوتيف. في هاد الحالة إلا قدرت نبين أن هاد الشي لي كاين أونتر بارونتيز هنا وهنا سي ان اونتي غولاتيف دونك لا بارتي أونتيغ ديال إكس بلس بي غتكون هي هادشي لي عندنا. إي بويسكو أو إكس plus P appartient à Z. علاش appartient à Z؟ لأنه la partie entière toujours appartient à Z و P راه عندي في لي دوني
عندي في les données راه appartient Z. Donc, ou bien alors, la partie entière ديال هادشي غيكون هو العدد اللي كاين هنا اللي هو exactement OX plus P et c'est terminé. Très bien. Maintenant, on passe à la question 6. Je vais faire la question 6. On a des équations. D'accord? On a la partie entière de 3x égale x plus 1. C'est équivalent de dire que on a 3x, il est compris entre quoi? X plus 1 et l'antilité de x plus 1. Du coup, x plus 1 plus 2. D'accord? C'est fait. احنا x plus 1 ما عارفينش واش انتي ولا لا. داكوغ عندي 3x لانه شنو قال لي ملي تتكون عندنا بصفه عامه هنا راه يعني سيغ غادي خصو يكون اونتي. علاش؟ لانه هنا تهضر على لا بارتي اونتيير دونك x plus 1 خصها ضروري تكون اونتي. داكوغ لا بارتي اونتيير ديال 3x ملي تنقول x plus 1 ça veut dire l'expression c'est un anti relatif. Donc la partie entière de 3x égale x plus 1, ça veut dire que 3x va être x plus 1 et x, je l'anti, l'ité x plus 1, c'est x plus 2. Yani x plus 1 plus 1, c'est x plus 2. بعد شنو غادي ندير هنايا غادي نحاول هنايا غادي نقدر نفرقها تولي عندي x plus 1 inférieur égal à 3x et 3x inférieur strictement à x plus 2. بعد هنا شتولي عندنا هادي تولي عندنا 1 supérieur égal inférieur égal à 3x moins x. On a 3x moins x inférieur à 2. تولي عندنا هنا 1 inférieur égal pardon voilà تكون عندنا هنا 2x وهنا تكون عندي 2x. هنا شولي عندي هنا x تولي عندنا supérieur égal à 1 sur 2. On a tout l'indice inférieur strictement 2 sur 2 c'est 1. Donc x ça qu'on a compris entre 1 sur 2. Ou voilà 1 sur 2 et 1. D'accord? وبالتالي هنا في هذه الحالة شنو غادي تكون السوليسيون هنايا؟ السوليسيون غادي تكون الله يرضي عليكم هي فوالا تري بيان. دونك شنو هنا ما عندناش هنا في هذه الحالة لأنه ملي قالت لا بارتي اونتيير ديال 3x إيكال x بلس 1 ça veut dire هنا راه ضمنت أن x بلس 1 c'est un anti relatif. Déjà 1 c'est un anti relatif donc باش يكون هاد لا somme est un anti relatif donc حتى x خصها تكون un anti relatif. D'accord? أنا لقيت l'encadrement ديال x لقيت راه compris entre 1 sur 2 et 1. إذا واش كاين شي anti relatif اللي كاين بين 1 sur 2 و 1 ما كاينش. D'accord? Donc في هاد الحالة voilà donc هنا et puisque أنا كان نكتب هنايا et x plus 1 appartient à z et x plus 1 راه appartient ça تكون appartient à z. D'accord? ou c'est mieux كاع نبقى نكتبها هنايا ولا كانت x plus 1 appartient à z ça veut dire x راه appartient à z. D'accord? يعني من بعد نقدر نجي نكتب هنايا x appartient à z ونبقى نكتب هنا x appartient à z jusqu'à la fin. D'accord? حتى هنايا après نقول هنايا puisque هنا ما كاينش عندنا شي انتي ريلاتيف اللي محصور بين واحد على جوج دونك نكتب هنا دونك S égale l'ensemble vide. علاش؟ لأنه ما كاينش شي انتي ريلاتيف qui appartient Z ou محصور بين 1 sur 2 et 1. D'accord? Voilà. Ça y est. Donc غادي نمشيو عاوتاني ليكواسيون واحدة أخرى. ناخدو مثلا هادي E ديال 2 sur x égale à 5. Ou bien la partie entière ديال 2 sur x égale à 5.
هنا شنو غادي نديرو الله يرضي عليكم؟ اول حاجه هنا بويسكو عندي فراكسيون عندي اكس في المقام، اول حاجه الدومين دو ديفينيسيون الى حددنا غادي يكون عندنا هو ار ايطوال. دونك غتكتبوا الدومين دو ديفينيسيون بحال الدومين دو ديفينيسيون ديال شي فونكسيون. دونك الدومين دو ديفينيسيون هو ار ايطوال. دونك لي سوليسيون خصهم يكونوا في ار ايطوال. دونك غنجي نكتب او ديال 2x 2 sur x égale à 5. C'est équivalent de dire quoi? On a 2 sur x, il est compris entre 5 et 5 plus 1 يعني 6. من بعد شنو غادي ندير هنايا؟ نقدر ندير لانفيرس. دونك تولي عندي x sur 2 و لانفيرس حتى هاد الرموز تيتبدلو، هاد الرمز تيولي هنا وهذا يولي حتى هنايا. لانفيرس ديال 6 غادي تكتب هنا 1 sur 6 و لانفيرس ديال 5 غيتكتب هنايا. هاد الرمز ولا هنا وهذا تا هو لانه تبدلو الاطراف. ابخي نضرب هنا فوا 2 هنا فوا 2 هنا فوا 2. دونك شيولي عندي 2 sur 6 هنايا 2 ملي نضربها في x sur 2 تبقى ليا x وهنايا 2 فوا تولي عندي 2 sur 5. وبالتالي هنايا هادي نقدر نختزلها هي 1 sur 3 هنا x وهنا 2 sur 5. وبالتالي s هنايا شنو غادي تساوي؟ هي هاد لانترفال هذا لانترسيكسيون مع دي. غتكون عندنا 1 sur 3 2 sur 5 بلاتي هنايا انتر مع دي اللي هي ار ايطوال. دونك بويسكو هاد لانترفال راه انكلو دون ار ايطوال، دونك نقدرو ناخدو غير هاد لانترفال 1 sur 3 2 sur 5 لانو هاد لانترفال هذا il est inclus dans D. وبالتالي تنكونو جاوبنا. داكوغ تري بيان. دابا غادي نمشيو الكيسيون واحده اخرى، ناخدو شي ورقه اخرى او غادي نمشيو باردون لهاديك ليكواسيون الاخرى فيها الفالور ابسولي. On peut discuter هنا نديرو raisonnement par disjonction des cas. On a donc عندنا البارتي entière ديال x plus la valeur absolue ديال x moins 1 égale x plus 3. Donc si x moins 1 كبر من 0 c'est-à-dire x تكون كبر من 1. هاد ليكواسيون شنو غتولي؟ ex plus la valeur absolue ديال x moins 1 égale à x plus 3 c'est équivalent. إلا كان شي بوزيتيف لا valeur absolue تتحيد حتى حاجة متتبدل، يعني تبقى عندي ex plus x moins 1 égale à x plus 3 équivalent. هاد لو x تمشي من هنا وتمشي من هنا، إلا عندنا واحد التيرم كاين هنا وهنا دونك كنحيدوه غتبقى ليا ex وهاد موان 1 نحولوها على 3 تولي 3 زائد 1 راه هي 4. دونك باش منضيعوش الوقت يا بخي هاد ليكريتور نقدر نكتبها x il est compris entre 4 et 5. وبالتالي هنا في هاد الحالة شنو غتكون S1؟ غتكون هاد لانترفال اللي هو 4 5 لانترسيكسيون مع الدومين اللي حنا خدامين فيه اللي هو 1 بلس لانفيني. سيتادير لانترسيكسيون ديال 4 5 و 1 بلس لانفيني راه هي هاد لانترفال لأنو هذا راه إلي انكلو دون 1 بلس 1 بلس لانفيني. دونك 4 5. ندوزو عاوتاني للدوزيام كا. C'est x moins 1 inférieur ou égal à 0. C'est-à-dire, on a x inférieur ou égal à 1. D'accord? في هاد الحالة l'équation شنو غادي تولي؟ لأنه يولي هداكشي اللي كاين entre les valeurs absolues يكون négatif ياك؟ C'est équivalent de dire quoi؟ عندنا ex هنا ملي تيكون هذا نيجاتيف غنحيدو لا valeur absolue نكتبو لوبوزي ديالها تولي moins x plus 1 égale à x plus 3. وسي ميو حتى نديرو لي بارونتيز وندير موان x plus 1 اللي نحيد لي بارونتيز. هنا الفالور ابسولي تكون بريسيدي بار بلس ما عندناش مشكل في لي سين، بحال لي بارونتيز ملي تيكونو مسوقين بلس ما عندناش مشكل. هنا شنو غندير ex نخليه هنا لا بارتي اونتيغ نعزلها بوحدها في واحد الجهه ونحول كلشي لهاد الجهه. دونك شنو تولي عندي موان اكس ملي نحول هاد اكس تولي عندنا 12 اكس وهاد ان ملي نحولها على 3 تولي 3 موان 1 سي بلس 2. هاد ليكريتور نقدرو نكتبوها كوم سا. لو تنكتب لا بارتي اونتيغ ديال اكس كتساوي 12 اكس بلس 3 دونك
في هاد الحالة l'expression خاصها تكون c'est un entier relatif et nécessairement x حتى هي خاصها تكون c'est un entier relatif. Donc كندير أن x il est compris entre 2x plus 2 et 2x plus 2 plus 1 ça veut dire plus 3 et هاد le x خاصو يكون appartient à z ضروري لأنه ملي تنقول لا بارتي اونتيير ديال شي عدد كتساوي 2x بلس 2 راه ديجا ابارتيان زد دونك خاصها الواتي خاصو يكون ابارتيان زد سي ان اونتي ريلاتيف لا بارتي اونتيير دونك ايكيفالون هاد ليكريتور نقدر ندير لها كوم سا 2x بلس 2 inférieur égal à x et x inférieur strictement à 2x plus 3 وما ننساش ان x appartient z équivalent هنا تيكس نحولو لجهة الأخرى تولي x inférieur égal moins 2 وهنا هاد ليكواسيون هاد لينيكواسيون إلا حلينا أنا نعطي ديريكتومون لو ريزولتا فينال باش منضيعش وقت نحولو لجهة الأخرى تولي موان x كبر من 3 بمعنى x باردون تولي موان x inférieur à strictement à 3 وملي نضربو في موان زا تولي x supérieur strictement à moins 3 et x appartient z. Ça signifie que x تكون compris entre moins 2 et moins 3 et x appartient z العدد الوحيد لونتي وحيد اللي غيكون لأنه x c'est un entier relatif d'accord لأنه هنايا تبين أن x خصو يكون entier relatif يعني appartient z donc l'entier relatif واحد اللي محسوب ناقص 3 moins 2 هو moins 2 donc نقدر نكتب directement x égale moins 2 كنشوف هاد موان 2 واش كاينه في هاد الانترفال ولا لا كاينه في هاد الانترفال دونك اس 2 شنو غتساوي في هاد الحاله غتساوي موان 2 كونكلوزيون دابا نديرو اس فينال اس شنو غتساوي اس 1 يونيون اس 2 اس 1 يونيون اس 2 اس 1 راه هي 4 5 يونيون اس 2 راه هي هاد لو 5 لو طون موان 2 هاد لا ريونيون غتبقى كوم سا لأن منقدروش نسامبليفيوها لأن موان 2 جا خارج على لانترفال 4 5 دونك سي فيني و تنكونو سالين هاد لا سيونس ميرسي انفينيمون شيرز élèves et je vous donne rendez-vous la prochaine fois ان شاء الله. غير الله يرضي عليكم عندي واحد الطلب اخير حاولوا الله يرضي عليكم ديروا الماكسيموم ديال البارطاج ديال لاشين باش ان شاء الله اولا غادي تزيدوا تشجعوها وثانيا ان شاء الله باش واحد العدد كبير ديال التلاميذ يستافد. انا المشكل اللي داير في هاد لاشين هو ما تنديرش بيبليسيتي يعني تنخدم عادي حتى لي فيديو راه ما تندير لا مونتاج لا والو يعني داكشي سبونطاني وتنبغي نبارطاجي معكم حتى لا حصلت كاع في شي تمرين عندي عادي سي نورمال الرياضيات كومسا ماشي الرياضيات حفاظه دونك بارفوا نقدر نفكر معكم ليكزيرسيس راه تنحطو قدامي شحال مره ما تنكونش كاع فيت لي كاع شايفو كنبغي نبارطاجي معكم طرق ديال التفكير باش فوالا هنا كيبدا يتكون عندك واحد الميكانيزم ديال التفكير وبالتالي ان شاء الله تكونوا مزيانين. اذا شير زاليف باش ما نطولش عليكم ديروا البارطاج مع لي زامي ديالكم في لي جروب اللي نتوما داخلين ليهم مع لي بروش ديالكم باش ان شاء الله يتزاد لو نومبر ديال لي زابوني وي بيان سور القناه ان شاء الله في القريب العاجل ان شاء الله غادي تكون الكاليتي ديال الفيديو بزاف الحويجات غادي تقادوا فيها ان شاء الله لانه القناه ما غاديش تبقى ديالي انا لانه تولي ديالكم نتوما وبالتالي خصني في كل مره خصني نقدم جديد وخصني نقدم واحد المنتوج اللي هو تيليق بكم. Et voilà chers élèves merci infiniment et je vous donne rendez-vous la prochaine fois inchallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.